التحشيد اللي قاعد يصير يخوف يا وخايتي، يخوف. ربك يستر. زعمك شن بيصير؟ خذ الكلام من صاحبتك عبورة، مصراتها ماهيش سهلة. انت كيف تقولي هيك يا بنتي؟ اسمعني، انا ما نحبش نبيع لك الوهم، وزيد انت صاحبتي واخده راحتي معاك، ونقول لك في كلام مستحيل نقوله قدام حد اخر. المعركه مش باش تكون سهله. زعمك يغلبونا؟ ليه، احنا وضعنا خير، وزيد هما عندهم برشا مشاكل وما عندهم حتى دعم من حكومتهم. يا خيتي حيرتيني، هو من اللي هيربح؟ احنا اكيد يا خيتي احنا.